غزال، كنتمنى لها عيد ميلاد سعيد، و كنتمنى تكبر ان شاء الله في عز والديها. فوالا سيت سنه سعيده طول العمر، الله يخليك لماماك، وان شاء الله نشوفك كبيره وعروسه ان شاء الله. تنقولوا لدنيا باطمه الله يخلي لها بنيتها وتشوفها ان شاء الله كبرات، تشوفها كيف ما بغات، خلي لها الوالده والاخوات والعائله ديالتها. نبغي نقول لها عيد ميلاد سعيد، وكنبغي نقول دنيا شكرا بزاف على العزومه، كل افراحها كتعرض علينا، وان شاء الله الله يديم الفرحه على بيتهم، وعيد ميلاد سعيد، والله يخليها ليها ويا ربي وتكبر في عزهم ان شاء الله. هي دنيا ان شاء الله ربي تربى في العز ديالكم غزال وباباها اللي هو محمد تسرك، من اطيب الناس، فكنتمنى لهم السعاده ليهم بجوج وطول العمر لبنتهم وليهم كذلك.